السلام عليكم الخوت. هادي لا بارتي 4. بالنسبة للناس اللي يلاه التحقوا بينا، راه كاينة لا بارتي 1 و 2 و 3 فيها لي كيسيون اللي قبل. دونك توكلوا على الله. دونك دابا الفولي 3 étude partielle de la chaîne d'information. La tâche 1 فهاد الفولي هذا قالك acquisition, linéarisation et conditionnement du signal. Donc, les batteries fournissent un rendement énergétique optimal à des températures de fonctionnement très précises. Les batteries qui خدموا à la température تما كيكونوا خدامين مزيان. Avec la surveillance et la régulation de leur température empêche leurs éléments de surchauffer. باش ما يسخنوش بزاف les éléments ديالهم خصنا نخديو la température. C'est dans ce but que plusieurs modèles de batteries sont équipés de capteurs de température. داكشي علاش كنديرو les capteurs de température فهاد les batteries هادو باش ناكيزيو نديرو l'acquisition de la température. كاين le capteur de température. voir image ci-dessous. donc il y a l'image. هذا هو l'objet de l'étude et à ta base d'un thermostat CTN. on admet que la résistance de la CTN varie en fonction de la température selon la loi suivante. il y a la loi اللي عطاونا قالك RC كتساوي R0 واحد لا ريزيستانس كونستانت في température 25 degrés Celsius اكسبونونسيال 4300 مضروبة في المهم هاد العلاقة. السؤال قالك السؤال 36 قالك calculer la valeur numérique de RC pour θ كتساوي 35. دونك هادي ساهلة، غادي نغومبلاسيو في هاد الريلاسيون هنايا بθ 35. ها هي رومبلاسينا RC هي 10 كيلوم في اكسبونونسيال وعوضنا هنايا ب 35. دونك ابليكاسيون نيميريك كتعطينا RC في 35 دغري سيلسيوس كتساوي 6.259 كيلو اوم. دونك هادي هي لا فالور اللي طلبوا منا. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. المهم هنايا عاوتاني تيهضرونا على linéarisation dans une plage donnée. La variation de la CTN en fonction de la température n'est pas linéaire. L'une des méthodes de linéarisation de la CTN consiste à lui associer en parallèle une résistance RP constante. Donc, la résistance, تنزيدو لها واحد la résistance RP بالحركة نحاولو نرجعوها يعني linéaire. Donc, في هاد الحالة ال RU يعني la résistance équivalente كتكتب على هاد الشكل هذا هو. يعني بالنسبة للشوا ديال RP اللي غادي نديروها اون باراليل مع RC هي لا فالور اوبتيمال ديال هاد RP est celle qui annule la dérivée seconde de RU θ pour θ كيساوي θ U. المهم هادشي يعني ماتيماتيك، حنايا غادي نهتمو بداكشي اللي تيعطيونا. دونك هاد الكونديسيون قالك معناتها ان RP كيساوي RC ديال θ U فهاد العلاقة. السؤال هو 37 قالك بو RC ديال 35 دغري سيلسيوس اللي يلاه حسبناها لقيناها 6.271. دونك راه عطاونا 6.30. calculer la valeur de RP qui permet la linéarisation de la CTN autour de la température كذا. دونك ها هو عطاك RC ها هو عطاك θ وباغي RP. دونك غير من هنا غادي نجبدو RP ديالنا. عوضنا tout simplement θ U 35 و RC 6.3. دونك ابليكاسيون نيميريك RP عطاتنا 4.721 كيلو اوم. عاوتاني ندوزو السؤال اللي موراه لا ميم شوز قلنا. دونك هادشي اللي شفنا قبل قالك بو RP كتساوي 4.7. عاوتاني هانت لاحظ يعني بحال الا غلطتي مثلا شي سؤال راه من بعد كيجي بحال كيفكرك كيقولك ها RP شحال خصها يكون كيساوي. الا خرجت لك من غير 4.7 في السؤال اللي قبل خاصك ترد بالك راك غلطتي في شي حاجه ولا غلطتي في الكالكولاتريس يعني فاش دخلتي لي كالكول. و RC 6.3 قالك كاين لا فالور نيميريك دو RU à θ I تساوي. دونك لا فالور ديال RU غادي نعوضوها في هاد الفورمول اللي عطاونا. دونك تو سامبلومون غنحطو RC ونحطو RP. دونك 4.7 هنا راه كاين شي ايرور. دونك 4.7 ماشي 1.7. دونك كتعطينا 2.692 كيلو اوم. دونك
هادشي اللي مطلوب منا. من بعد عاوتاني لا كيسيون اللي من بعد ديما يعني في هاد الصدد هذا ديال لينياريزاسيون ديال لا ريزيستانس. Donc, la figure ci-contre représente la courbe de variation de la résistance RU en fonction de la température. يعني من بعد ما لينياريزينا و يعني باش حنا غير نعبروا لا ريزيستانس نعرفوا شحال التمبيراتور عطاونا هاد لا كورب هادي. دونك هاد ال RU de θ نقدروا نكتبوها على هاد الشكل، يعني A fois θ plus B. مطلوب منا قال لك calculer alors les coefficients A et B. A خصو يكون en par degré Celsius و B خصو يكون en ohm. دونك كيفاش نديرو؟ غادي ناخدو دو بوين، يعني ها هي ان ال RU de θ كيساوي A θ plus B. ناخدو دو بوين، البوين A اللي هو هذا 10 3.38 و البوين B هو 60 1.516. دونك ال A غادي يعطينا هاد لا غولاسيون الاولى، كنعوضو غير هنايا في هاد لا غولاسيون كنعوضو RU de θ كما شفنا في البوين A هي 3.836 A فوا 10 اللي هي θ بلس B. عاوتاني B كيعطينا لا غولاسيون الثانية، يعني عوضنا غير بلي زابسيس لوردوني ديال B. دونك عندنا واحد النظمة، باش نحلو هاد النظمة غنديرو واحد ناقص جوج. دونك المعادلة واحد ناقص جوج غتعطينا هاد المعادلة هي. دونك من هنا نقدروا نخرجوا اش شحال كيساوي. دونك ا كيساوي ناقص 0.0464 كيلو اوم بار ديغري سيلسيوس. دونك حنا لقينا ا، وباش نلقاو بي غادي نرومبلاسيو تو سامبلومون في هاد العلاقة رقم واحد. دونك هنايا حنا عوضنا يعني ب a وضربناها في 1000، يعني بيسكو راها اون يعني اون بار ديغري سيلسيوس. حنا لقينا كيلو اون بار ديغري سيلسيوس، داكشي علاش 46.4 ماشي 0.046. دونك عوضنا غادي نحسبو تو سامبلومون نلقاو بان بي كتساوي 4300 اوم. نقدروا باش نتاكدوا نغومبلاسيو عاوتاني حتى في العلاقه جوج. العلاقه جوج الا عوضنا دونك هذه هي بي، هذا يعني البوين الثاني، هذه الثيتا ديال البوين الثانيه بوين بي. دونك غادي نلقاو 4300 هي نفس لا فالور اللي لقينا بالنسبه من العلاقه واحد. دونك ناخذ واحد بتيت بوز ونكملوا. نكملو فين بقينا. لا كيسيون اللي من بعد قالك كونديسيونمون دي سينيال. دونك دابا غادي ندوزو لي زومبليفيكاتور. قالك لو circuit de conditionnement du signal figure ci-dessous fournit une tension proportionnelle à la tension aux bornes de la résistance RUθ. On considère ce qui suit. Donc ها هي la figure. دونك عطاونا يعني لا غولاسيون، وعاوتاني ديما كنتاكدوا بان داكشي اللي لقينا هو يعني هما اللي عطاونا هنايا. هي هادي ا اللي لقينا، هي هادي ب اللي لقينا. دونك ها هو الاخر ديالنا لو مونتاج اللي مطلوب منا اننا ناناليزيوه. شنو قالوا لنا دوني ليكسبرسيون دو يو سي اون فونكسيون دو اي 0. ها هي يو سي اون فونكسيون دو اي 0. من بعد قالك بوي اون فونكسيون دو θ. واخا دونك نبداو بالاول، هذا
simple, tout simplement نابليكيو اللوا دوم كي قلنا UC كيساوي RU دو تيتا يعني عند الريزيستانس fois I0. دونك UC كيساوي غنعوضو RU تيتا بهاد العلاقة اللي عندنا هنايا كيساوي ناقص 49 في 4 فوا تيتا بلس 4300 مضروبة ب 0.5 10 موان 5 بيسكو I0 كيساوي 0.5 ميلي أمبير. دونك غادي نعوضو يعني من بعد ما غادي نحسبو غادي نلقاو هاد العلاقة UC كيساوي ناقص 23.2 fois 10 moins 3 fois θ plus 2,15. دونك احنا جاوبنا على السؤال الأول هو هذا، ومن بعد جاوبنا UC en fonction de θ. La question اللي من بعد قالك sachant que UT est égal UC montrer que US كيساوي ناقص R4 على R3 عامل UC plus R. واخا دونك دابا غادي نتعاملوا l'amplificateur opérationnel numéro 2. قالك لا OP2 parfait ياك. شنو معناتها بارفي؟ معناتها ان في موان كيساوي في بلس. الا مشينا شفنا هنايا دونك لا طونسيون اللي كاينه في الموان هي اللي كاينه في الفي بلس. غنبداو في بلس. في بلس عندنا فين مرولي مع هاد الخيط هذا وغادي حتى لاماس. دونك في بلس كتساوي 0. غندوزو الفي موان ونابليكيو ميلمان. دونك نابليكيو ميلمان عندنا هنايا في موان كتساوي هاد لا طونسيون هادي اللي هنايا في موان كتساوي لا طونسيون URF على R3 ونقسمو على 1 sur R3 ياك. ونزيدو شنو نزيدو لا طونسيون UT على R3 مقسومة على 1 sur R3. نزيدو عاوتاني الموان. دونك شفنا هاد لا برونش بقات هاد لا برونش هادي هي اللي هي US على R4 sur 1 sur R4. هادشي كيساوي في بلس كيساوي 0 بيسكو قلنا عندنا في موان كتساوي في بلس وعندنا في بلس كتساوي 0. دونك من هادشي هاد المقام غادي يمشي، ميمكنش يكون كيساوي 0، غيبقى لنا غير البسط اللي كيساوي 0 هو هذا البسط. دونك كيما قالوا لنا UT كيساوي UC ياك. دونك غادي نعوضو نحيدو UT. دونك عطينا هاد العلاقة هادي URF على R3 بلس UC على R3 بلس US على R4. دونك US نخليوها في القنت ونديو لي دو طونسيون اخرين لجهة اخرى هي هادي. دونك موان UC على R3 بلس RF على R3 نعملو ب R3 ونضربو في هاد R4 اللي هنايا. وحنا لقينا يعني ليكسبرسيون اللي طلبو منا هذا هو US تقال موان R4 sur R3 عامل UC بلس URF. دونك هادي هي لا غولاسيون اللي طلبو منا اننا نبينوها. قالك déduire des relations précédentes l'expression de la tension US en fonction de θ. D'après la question 40 on a UC avant مكتوب en fonction de θ ياك. d'après la question 41 اللي يلا حسبنا US en fonction de UC ياك. و دونك نقدروا نعوضوا UC بلا يعني بالاخر ديالها ديك الساعه تلقاو US en fonction de θ. داكشي اللي غادي نديرو. دونك US ها هي عوضنا UC بلا فالور ديالها وحنا لقينا US en fonction de θ. ندوزو الكيسيون اللي من بعد قالك mettre l'expression de la tension US sous la forme US كيساوي كθ plus Y يعني بحال اللي قالك بينها بانها راه لينيير. دونك ومن بعد قالك préciser les expressions de K et de Y et déterminer la valeur de la tension URF qui annule la constante Y. دونك دقة غنمشيو نحطو بعدا US على هاد لا فورم هادي هي ونجبدو K و Y. دونك عندنا d'après la question qui précède عندنا US يلا شفناها كتساوي R4 على R3 نضربها في هادشي. دونك غادي نجمعو θ بوحدها واللي بقى الاخر نحطوه بوحدو. دونك ها هي ضربنا هنايا. دونك عندنا 23.2 بوان 10 موان 4 بوان R4 sur R3.
هادشي كامل مضروب في تيتا ناقص واحد لا كونستانت. دونك الا جيتي تشوف بحال هادشي كامل هو ك، وهادشي كامل اللي بقى كونستانت بوحدو هو إيكغيك. غادي نكتبوه دابا منظم. هو هذا ك، دونك ك كيساوي 23.2 فوا 10 موان 3 فوا R4 سور R3، و إيكغيك عندنا كيساوي ناقص R4 سور R3 يعرف بلس 2,15. دونك دابا غادي ندوزو الكيستيون اللي من بعد. شنو قالك؟ déterminer la valeur de la tension URF qui annule la constante Y. دونك إلا درنا Y كتساوي 0 غتعطينا بأن هادشي كيساوي 0. R4 sur R3 sont des résistances، ميمكنش يكون كيساوي 0. دونك غادي تبقى لنا بأن URF كتساوي ناقص 2.15 فولت. دونك هذه هي لا فالور ديال لا طونسيون URF qui annule la constante Y. دونك هذا هو المطلوب منا. ندوزو من بعد. قالك déterminer la valeur de K en millivolts sur degrés Celsius pour avoir US égale à 5 volts à une température de 50 degrés Celsius. ومن بعد قالك on déduire la valeur numérique de R4. واو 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 جمعوا لنا كلشي هنايا. دونك يعني بحال الا سيبوزاو بان الار اف كيساوي داك لا فالور، دونك مشات لنا الكونستانت بقات لنا غير يو اس كتساوي كاتيتا، هو عطاونا ار 3 كتساوي 10 كيلو 10 كيلو اوم. دونك ها هي قلنا يو اس كيساوي كاتيتا معناتو ان ك كيساوي يو اس سور تيتا. دونك كيما قالوا لنا التمبيراتور 50 و يو اس كيساوي 5 فولت. دونك غنعوضو pour هاد لي كونديسيون تيتا كتساوي 50 و يو اس كيساوي 5 فولت، عندنا ك كيساوي 100 ملي فولت على دوغري سيلسيوس. دونك هذا هو ك، احنا حسبناه اون ملي فولت بار دوغري سيلسيوس. من بعد قالك جبدنا لا فالور دو ار 4. دونك عندنا ك كيساوي 23.2 فوا 10 موان 3 على فوا ار 4 سور ار 3. كنا ديجا بينا القضيه هذه. دونك غادي نجبدو ار 4، يعني غادي نضربو في هادشي نجيبوه لهاد الجهه. دونك ار 4 كتساوي ك فوا ار 3 سور 23.2 شي نضرب في 10 بويسونس 3 بويسكو طلعت من المقام طلعت للفوق. دونك غنعوضو ك قلنا هي 100 هذه هي 10. دونك نحضيو راسنا في لي زونيتي. دونك تو كالكول في غادي نلقاو ار 4 كتساوي 43.103 كيلو اوم. دونك ناخدو بوز باش ما نطولش في الفيديو.